مجرد كتبت انه لا يجوز الكلام لان هذا يعتبر تسقيط، صح لو لا؟ صح لو لا؟ هل انه انا حصلت kick ام لا؟ قال يكون اللي انطاني kick. No, it's not DC, it's not DC، مستحيل DC. Okay، خلينا انه هذه مسألة DC ومسألة كذا كذا، احتمال الجدد على الشات يعرفون هذا الشيء، اما اللي صار له قديم لا. المهم انا من اتكلم، انا اكثر الناس ضد الرئيس، وانا اكثر الناس اللي اعارض وجود ال room الثانية، وتكلمت في ال room الثانية. اذا كان عندكم القابلية وعندكم مشكلة مع احد او في غرفة العزاوي، روحوا الى غرفة ثانية، كان تكون بغداد او البصرة او مدري شنو، التقوا ونعشوها. المهم فاحنا نرفض انه تكون غرفة اخرى كردة فعل وعلى اساس المشاكل. انا هذا مو موضوعي الان، بس ولكن انا اسأل كانون، ليش ما تكلمت هذا الكلام لما كنتوا اثنينكم ادمنية ب room وحدة وكنتم اصدقاء؟ فهذا يعتبر تسقيط. فانا لما اسقط admin في room ثانية هذا مو من مصلحة الموقع. هذه اسباب انه العزاوي بدل ما ان تكون تبقى room سياسية انه فقدت بريقها السياسي. فمن مصلحة الموقع انه يكونون الادمنية مع بعضهم، يكونون الادمنية مثل ما يقولون back up each other، فلا يجوز الطعن. فانا من كتبت هذا الكلام، ولهذا بيست اوسلو لما رد علي بالكتابة، زين انا اعرف لا الرئيس مندلة ولا الزير فد مندلة ولا دولة البصرة مندلة ولا اي واحد مندلة، بس لا يجوز الكلام بهذه الطريقة. وحتى يا آدمنية انتبهوا الى ال message to all مالتكم، مخزية جدا في بعض الاحيان. بدل ان تكونوا انتم ايد وحدة، زين. فاحب اقلكم اذا العزاوي هبط مستواها فانتم السبب. وانا اريد احب اسال سؤال واحد الى لكم انتم ادارة العزاوي، كثير من ادمنيتكم طلعوا من العزاوي او قاموا ما يلتقون او لقاءاتهم قليلة، عوضتوهم بادمنية؟ لا. اكو ادمنية في وقت امريكا وكندا؟ لا. هذه احد اسبابكم. انا مو هنا جاي اناقش المسألة، بس اناقش المسألة لما يكون هناك تسقيط ل user او ل admin. وصعود السيد ابو كرار على المايك وذكر الحالة اللي زار بها الرئيس هي عبارة عن تسقيط، وإلا لماذا لم يذكر هذه الحالة عندما كانوا أصدقاء واثنينهم يديرون room العزاوي؟ هذا الكلام مرفوض. واحب اقول للادمنية بال room، عيب لما user يدافع عن user اخر او admin. اقول لك تحياتنا لك عيني دولة البصرة، بس ابو كرار ما غلط، هذا الشقة دائما بيناتهم، دائما يكون هو لما موجود هناك كان يشاقون على اللهجة حكي، لا أكثر ولا أقل، يعني لا غلط ولا تجاوز. لكن نوبات حضرتك إذا تريد تحكي كلمة الحق لازم يعني من طرفين تحكي كلمة الحق. روح تصنط عليه، هو هذا الشخص اللي تقول عليه ما يجوز، شوف شي يقول علينا احنا. بالعكس احنا ما نجيب سيرتهم بالله نهائيا. وكانوا صار 3 ايام الرجال ما موجود، ما حكى في غلط لا سامح الله، مجرد يعني حق الشاقة لا اكثر ولا اقل، من باب الميانة، مجرد على اللهجة لا اكثر ولا اقل. زين عيني، بس ما يغلط ويتجاوز مستحيل، اذا ما واحد يتجاوز عليه وما يغلط عليه مستحيل الرجال اصلا يفك حلقه بكلمه واحده. زين ايش فايتنا لو كل العالم عندهم تسامح وعندهم يعني بال طويله وصبر طويله مثل كانوا، والله العظيم كان الدنيا كلها بخير. تحياتنا لك ولك احنا مايك سالم الدر. كملت عيني دولة البصرة لو بعدك؟ ما اعرف والله، يعني بعدك ما اعرف. تفضل لك المايك كذا ما مكمل. تسلم سالم. انا. حمامة، انا مو هنا بالصدد انه اروح ال room ثانية واسمع شو يقولون عنك وعني وعن انسان اخر. okay، انا بالبداية قلتها، انا ضد انشاء room جديدة بمجرد رد فعل. okay، انا هنا أنا مو قاعد ادافع عن الرئيس، انا الرئيس ياما انتقده وما اروح وال room مالته رحت لها انتقدتها بيوم اللي صارت ال room وبعد ما وصلت لها. فهمي كلامي، القصد انه انا هنا أنا ما جاي ادافع عن الرئيس او عن اي شخصية اخرى، بس لكن انا اقول لا يجوز الصعود على المايك وبالعام يبدي التسقيط. اما مسألة ابو كرار اللي حكاها انه كانت تسقيط لا اكثر. عزيزي سالم، الك احلى.